هلا، وشلونكم؟ تعالوا نسوي أسرع لبن أو زبادي أو روبة باللهجة العامية. عندي هنا تشوفون الجدر، خليت بيه نص مي وخليت عليه چيس حليب مجفف. أنا استعملت حليب المدهش، راح أذوبه وبعدين أخليه على النار لما يفور، أطفي النار عليه وأتركه إلى أن يكون قوامه فاتر، قصدي حرارته فاترة. عندي هنا أنا استعملت روبة جبت من المحل، أنا استعملت القائم، كلش زينة. راح أخلي، شوفوا على كيفي، بالجوانب وأذوبها شوية وأغطيها وأتركها 6 ساعات، 6 ساعات إلى 8 ساعات بالمطبخ، يعني بحرارة المطبخ العادية، وأغطيها بأي قطعة قماش يعني موجودة نظيفة وأتركها، بعد أبد ما أجيها. ورا ما تخلص ال6 ساعات، هنا خليتها ساعة النوب بالثلاجة، وهذا شكلها النهائي، كلش طيبة وتطلع لكم خير من الله ونظيفة وعلى ايدكم ومضبوطة 100%. جربوها واشتركوا بقناتي وإن شاء الله تعجبكم.